تحياتي متتبعين مصطفى لو، كنشكركم على الاكمال ديالكم الفيديو والتعليقات ديالكم، وكنشكركم على هذا الدعم هذا. وكل ما اي واحد دار تعليق وكان هذا التعليق متفق عليه من بزاف ديال المتتبعين، فغادي تذكر الاسم ديالو والمدينه والدوله ديالو بيرفكت. اذا غادي نرجعوا الاعتراف الاخير اللي صدر من قائد المنتخب الوطني سايس، بانه كيعترف بان الجمهور المغربي يستحق الافضل، كيستحق اكثر من اللي عطاو. الجمهور كان كيستحق المغربي يفرح صراحه. هاد كانوا باغيين يمشيو بعيد، وكل شيء صراحه قال لك في هاد ما كانوش كيظنوا بانهم غيخرجوا في هاد الخروج هذا، في هذا الدور هذا. كان طموح كبير بيناتهم وكان هذا، بيرو صراحة هو كيشكر الملاعبية كاملين وكيعتذر وكيتأسف وكيعترف بهذا الاسف ديالو بانهم رغم ما حققوش الشعب المغربي والجمهور المغربي اللي كيتمنى للجمهور، اللي هو قال حقا الجمهور يستحق الاكثر والمغرب يستحق الاكثر. وهو صراحه فخور بزاف بك واكثر من اللي فات بانه مغربي. داروا مجهود اللي كيقولوا واو، وكان واحد كيعتبر راسهم بحال العائله. كاين جيل صاعد واعر بزاف في المستوى، كاين بالحق صراحه كيعترف بان الكره المغربيه تستحق اكثر، وكانوا بالوسع بالود ديالهم باش يجيبوا هذا اللقب اللي هو صراحه فئام محتاجين له بزاف، محتاجين الخزينه خاويه منذ عند كاس واحد. اذا هما كان عندهم هدف باش يجيبوا واحد الكاس هذه، وكانت واحد الثقه كبيره، واحد المسائل زايده، كان عندهم امل كبير باش يفرحوا الشعب، يفرحوا الجمهور اللي جا بشكليتات اللي جا، والمؤثرين كاملين مشاو وخلقوا واحد الجو اكثر من رائع في جنوب افريقيا، وحنا شفناهم كاملين. هذا كامل وكيواسي خرج بواحد كيتضامن مع اشرف حكيمي، كيقولوا حقا بان الكره هذه حاله، واللي ما كيضربش بينارتيس ضربه جزاء هو الوحيد اللي يقدر ما يماركيش. اذا الحظ ما كانش في هذا النهار معاك، وما عندكش علاش تتحمل ما لا طاقه لك به. وهذه هي الكره، وهذه صراحه المغربي، الشعب المغربي يستحق منا الكثير، يستحق نعملوا اكثر ونوصلوا لادوار اللي هي اكثر من هذا الدور اللي خرجنا فيه. بالحق هذا قدر الله. الا كان مكتبنا هادشي هذا ما عرفناش، بالحق رحنا ما قصرناش، رحنا ما خليناش من الجهد ديالنا، درنا المجهود ديال ويا سي سايس. حنا دابا حنا ما كنعاتبوكش ولا كنعاتبوا شي واحد، بالحق حنا بغينا نشاركوا معكم الفرحه، بغينا نشاركوا هذه الفرحه، والفرحه نستحقوها نحن اولى بها. عندنا بانكيو واعر بزاف، عندنا هادشي هذا صراحه خصو النتائج. الجميع دارت المجهود ديالها وفاتت. اشكاليه كيفاش نعاودوا نرجعوا نهضروا، كيفاش ما كيتعرفش، كيفاش الطاقم التقني ما كيعرفش يفرز بانه واش ملاعبي في نهارو ولا ماشي بنهارو، واش فاقد التنافسيه ولا فاقد الجاهزيه. ما نعاودوش نقولوا حتى انت كنتي واحد منهم. وصراحه كنتظروا منك سايس ما تكونش خالد تما، ما تكونش كابيتان. دابا كابيتان صراحه الا كانوا كيوافقوا، اللي ما كيوافقنيش يكتب في التعليق. الكابيتان اكرد، يستحق الكابيتان، كيهضر كيدافع، عنده غيره، كيلعب احسن دفاع الليبيين عندنا، دفاع زوين بزاف. وإلا ما كانش هو راه كانت مشاكل كبيره عويصه غتوقع. ما علينا حنا هادشي هادي ما غندخلوش فيها، حنا غير نوصلوا للمشاهدين اللي قال هو. وصراحه نهضر مع امين عدلي، قال له امين عدلي
صراحة هادشي اللي وقع ديال الوالدة والصبر ديالك وجيتي واختاريتي تلعب في المنتخب، هذا ما كيزيد لك، ما كيزيدنا الا افتخارا بك وكيزيدنا الا تقديرا بك بالحب ديالك ديال المنتخب المغربي والحب ديالك للمغرب والحب انت مغربي ديالك. هادشي هذا زدتي فوق راك، فوق الراس، فوق قيمة، زدتي قيمة وزدتي تقدير. وحنا المغاربه كاملين، حنا المغاربه كاملين كندعيو معاه بالصبر من امين العدلي، والله يجعل قبر الوالده روضه من رياض الجنه والبقيه في راسك. وصراحه هاد الحاله النفسيه وهكاك جيتي دخلتي في الاجواء مع الاصدقاء وهذاك وحاولتي دير المجهود ديالك وبغيتي تفرح المغاربه بشي هدف ما كتب لك شي. بالحق كنا حنا كندعيو معاك وباقي كنديرو معاك بمسيره جيده، واجتهد في الفريق ديالك، لان الاجتهاد في الفريق ديالك هو ضمان الحضور ديالك في مع المنتخب، وراه المنتخب يحتاج اليك. اما حريت فهو صراحه خرج بواحد الخرجه اللي هي كيعترف حتى هو بانه حقا ما عطاوش المغاربه اللي كيستحقوا، والمغاربه كيستحقوا اكثر من هيداك، وما كاينش شي كلمات اللي غادي يعبر بها ولا غيشرح بها هاد الخروج هذا من غير الاعتذار ديالو. وكان بان بان حارث صراحه بان بانه حزين بزاف، وحنا حزينين له كثار لان حنا كنشجعوه وبغينا يكون في المنتخب يلعب، بغينا تعطالو دقائق كاكثر. سيرتو انا من الجهه ديالي تقدر ما تتفقوش معايا، اللي اتفق معايا يكتب في التعليق، واللي ما اللي متفق يكتب في التعليق. علاش انا كنت كنفضلو يلعب في الاجنحه، علاش في الوسط كيلعب في الوسط بالحق ديك كونتراتاك مع كاس افريقيا، ما افريقيا ما يعطيوهاش مساحات فين يقدر يدريبلي، يعني غتكون نسبه النجاح الدريبلاج ديالو 100%. انتونسيس يقدر يكون عندك كونتراتاك، وراه هو وقع له في الماتش ديال الكونغو ديال الزاير، واقع الزاير وقع له ملي شد عدلي البطاقه الصفراء، امين عدلي سد البطاقه الصفراء، من تما عاود والد ما بغاش يعطيه فرص اكثر. اسيدي واش غادي نقول لكم، حنايا كنا كنتمنى انانيين صراحه، حنا انانيين، والشعب المغربي حتى هو بغى الكاس، حنا انانيين بالكاس، بغينا الكاس، نستحقوا نفرحوا تفرحوا حتى نتوما معنا، نستحقوا نستقبلوكم ونتباهوا بكم امام الدول، بان الشعب المغربي شو كيفاش استقبل الابطال ديالو. ما بغيناش نستقبلوكم كما تستقبلتوا، ما بغيناكمش تجيو تدخلوا نتوما وما بغيتوش تعليو راسكم قوه الحياء ديالكم، قوه الحسره ديالكم، لا بينكم تجيو ونوجدوا لكم حنايا نفرحوا ونجيو غنوا نخرجوا الزنقه حيت راه حنايا. هذا هو المتنفس الوحيد اللي عندنا، هذا هو المتنفس الوحيد تاع حنايا الكره، كنعشقوا الكره حتى النخاع، وبغينا نفرحوا بكم، وبغينا نفرحوا بالكاس، وبغينا الامجاد، وبغينا هاد المجموعه هذه تورخ في التاريخ، دخول في التاريخ كما دخلت كرابعه في كاس العالم. بغينا تجيب الكاس وتستحق وتستاهل، حيت عندكم بانكيو واعر، بانكيو ما عمرو داز في تاريخ الكره المغربيه وما كاينش في كاس افريقيا مره. هاد البانكيو دكه البدلاء اللي عندكم اخطاء وارده، المسائل هذا. اذا هذا الاعتراف هذا ما عرفناش واش هو كيقصد منه سايس بانه غادي يعتزل دوليا. وصراحه بيني وبينكم حنا جميع الملاعبيه المنتخب المغربي راه كنكون لكم كل التقدير وكل احترام، اللي في قبه البدلاء واللي كيلعب من بونو حتى النصيري ومن الادارات التقنيه، كنكون لكم كل التقدير بالحق. السي سايس
راه الا ما رجعتيش كاس اوروبا تلعب غاسمح لنا بزاف. الا بقيتي هكا سمح لنا بزاف، حنا كنبغيوك وكندعيو معك الله الكارير يكون زوين والخاتمه تكون عندك زوينه. بغيناك تختم كاس افريقيا بالحق، خص يكون عندك التنافسيه وخصها تكون الجاهزيه. راه الا ما كانتش التنافسيه والجاهزيه سي خلي بلاصه الاخرين. راه كاين شادي الرياض، كاين عبقار، كاين الملاعبيه اللي جايين في الطريق ان شاء الله. خلي بلاصه اخويا. حنا كنشوفوا راه سي واحد ربى عليكم الكبده، وحنا كنربيو الكبده على الجوائع على النتائج، ما كنربيو الكبده على تا واحد. حتى انت بيدك الا كان دينا كاس راه غتفرح، ما ديناش انت مقلق وما فرحاش. الجاهزيه ما كانتش عندك اخويا سايس. كنكونوا لكل تقدير وكل احترام وسلام مني اليك وتحيه لجميع اللي وصل معنا هنايا شاف الفيديو. ونتمناو لكم التوفيق، ونتمناو المغاربه يرجعوا المنافسه في اوروبا. اسيا راها صراحه كيطيح المستوى بزاف، وما كتكونش جاهزيه، ما كتكونش تنافسيه قويه. وهادشي هو اللي كيبان على في الرقعه في الملعب مع المنتخب المغربي. مني اليكم ارقى التحيات وشكرا لكل من دعم، من دار لايك، كل من علق، وكل اللي ما مشتركش معنا في القناه يدخل يشترك في هذه القناه هذه مسطا فلوق. ارقى التحيات.